خالد حسني، المغرب امازيغ وبربر. عم حسن بربر جاوك عاد. هل توافق هذا الراي ولا؟ المغرب امازيغ وبربر، وقت اللي علاقات مع اسرائيل كلت بعضها واتهمت بعدم العروبة تولت فخر العرب، هل توافق هذا الكلام عم حسن ولا؟ هذا مؤكد، يعني أنه المغرب العربي كله هذا هو يعني سكانه الأصليين بربر. أنت منين أصلك عم حسن؟ استنى تو نجاوبك عاد الساعة على البربر يا حبيبي، وهما يسموهم بربر. متأكد اللي أنت بربر معناتها؟ لا مانيش بربر. ما لقاش البربر ولا حاجة. نقول لك أنا أخطر. رجل نحكي لك والله نحب نسالكم كل واحد يعرف اصله منين. رجل لحظة يا حبيبي، حكاية البربر هذه وتعود. راس منين اصلك منين؟ تعرف اصلك؟ يقولوا بربر والله يقولوا هكا. الاصل من الولد مثلا يقول اللي احنا بربر. نفسر لك الامازيغي والامازيغيه هو الرجل او المراة الحرة، هذا من البلاد يعني هذه ارض الكائنات الاحرار، ويعني كيسموهم اعدائهم البيزنطيين وكل هذوكونا والرومان وكذا، سموهم برابره، البرابره معي متوحشين كذا كذا. وعلاش توا هؤلاء يعني ذاكره الوطنية لابد ان نحييها، لابد ان تحيا، لانه فيها برشا ظلم. اختلف المعادلات، 75% من الجينات للرجال في تونس هي جينات بربرية. هذا المزيج محلاه اعطاه شعب محلاه، هو الشعب التونسي محلاه صحيح، محلانا كيما احنا محلانا، والله مصلي على النبي.